السلام عليكم خاوتي، ان شاء الله راكم بخير وان شاء الله راكم لاباس. Bon، جمعة مباركة. اليوم ان شاء الله راح نحكوا على واش راهي تقول الحالة لشهر نوفمبر 2025. قبل ما ندخل في الموضوع، كاين بعض هكذا كيما نقولوا حنا موجز الاخبار، كاين واحد الامور هكا نحكوا عليهم، اسمحوا لي برك، ومن بعد ندخلوا على واش تقول الحالة في les visas هكذا. Bon، الحاجة الاولى خاوتي، نبداو بالخبر تاع امريكا، فيزا امريكا. كما على بالكم باللي تلاقى رئيس الفيفا مع ترامب وهضروا على تسهيل والمواعيد والامور، وقال لك لازم تذكره ما تذكره، ومشات الهضرة هنا في الجزائر، وقال لك بلي لازم تشري billet تاع، ماشي billet d'avion، يعني ticket تاع السطاد اللي يبدا من 60 دولار وروح، ويعني بهذاك ال ticket يعني كي تدفع شغل راح يسهلوا لك الامور والموعد والفيزا وما على باليش منه. شوفوا خوتي العزاز، كاين واحد الحاجة هنا في الجزائر راني حاير فيها، واحد اللي متخابر غير رسمي وغير صحيح، ويطمعوا الناس ويكذبوا على الناس، الناس تبعوا وديروا j'aime وسبحان الله ويطلعوا له علامة وكلش. ومن بعد كي يجي انسان اللي يجيب لك خبر officiel، معناتها ينصحك باش ما تخسرش دراهمك وما تطيحش على راسك، يبداو les commentaires نتوما مفشلين نتوما مفشلين. اسمع خويا العزيز، انا كان جيت مفشل ما نوريلكش كيفاش دير réservation d'hôtel، كيفاش تخدم télex، كيفاش تخدم. تما انا les vidéos تاعي كامل نصائح، كامل نصائح. نقول لكم اللي يعرف يخدم حاجة اللهم بارك، يعرف يخدم لروحه اللهم بارك. Au pire des cas كي دخله كامل تماك اتواصل معنا الاخراني كاع، شوفوا مع les agences de voyage ناس ثقة خدموا معاهم، اذا ما كاش تواصلوا معنا نخدم لكم، ما كاش مشكل. الحكاية الثانية، القضية الثانية وهي قضية روسيا، فيزا تاع روسيا للجزائريين. كيف كيف روسيا عندها اتفاقيات مع الدول الافريقية، لغات التاشيره، معناتها المواطن الروسي كي يحب يسافر البلدان، نظن 11 بلد الله اعلم، مثلا تونس ولا المغرب، يروح بلا تاشيرة، هذا ما كان. بينما حنا في الجزائر المواطن الروسي ما يقدرش يدخل بدون تاشيرة، لازم له تاشيرة. تما روسيا والجزائر تتعامل يعني كش نقولوا بمبدا المعاملة بالمثل، هذا ما كان. على بالكم باللي روسيا هي حليف استراتيجي وعندها علاقة طيبة مع الجزائر، ولكن في الامور تاع التاشيره قال لك الجزائر لا لا خويا، انا نفرض عليك التاشيره وانت افرض عليا التاشيره ونبقاو صحاب، فهمتوا؟ صح. كاين ثاني واحد القضية الثالثة خاوتي، بالنسبة la liste d'attente. وشنو هي la liste d'attente؟ يعني كيما كاباغو، تسجل روحك في كاباغو وتستنى حتى يعني wait، اسمها wait list، c'est ça، wait list، la liste d'attente. كيما كاباغو تسجل روحك، دركا ولات l'Allemagne تانيك تسجل روحك، عندها شحال على كل حال، و la Suisse تانيك تسجل روحك، la Pologne bon من هذاك العام وهي تسجل روحك وتستنى. كاينه بك واحد البلد خاوتي، لاني غلط ولا صحوا لي ما فيها والو، الواحد الا غلط صحوا لي ما فيها والو. كاين واحد البلد اللي داروا عليه الحس بزاف وقال لك باللي مواعيد هولندا وخلاص تولي سهلة ما سهلة ما سهلة، قال لك دوكا مواعيد هولندا خلاص تدخل وحدك لل site VFS، تسجل روحك وتستنى. Bon، هي VFS بدات تخدم بالطريقة تاع التسجيل، كي نقولوا طريقه تاع التسجيل معناتها ال wait list، c'est-à-dire la liste d'attente، بداتها ب l'Allemagne وبداتها تاني ب la Suisse، وممكن مستقبلا حتبداها بهولندا وبلدان واحد اخرين، بالك في 2026 يتبدلوا بزاف امور. صح. القضية الرابعة خوتي، وسمحوا لي باك طولت عليكم شوية، بالنسبة لايطاليا كان واحد الاخ عنده صفحة، هو ماشي عنده صفحة، عنده وكالة سياحية وعنده صفحة معروفة، وانسان محترم مربي ويعاون الناس ويمد المعلومة وما يبخلش، نستعرف به راجل على كل حال. وشنو بك حبيت الا ويشوف la vidéo تاعي برك بلا ما نذكروا الاسم باش ما يقولكش رانا نديروا له publicité ولا حاجة، الا راه شوف في la vidéo فيما يخص ايطاليا. ايطاليا قال لك باش ايطاليا تعطيك الفيزا اول طالب، plutôt باش ايطاليا تعطيك الفيزا لازم عليك تكون عندك فيزا شنغن من قبل، زعما فرنسا، اسبانيا، المانيا، ويكون passeport تاعك مطرطق باش يعطوك فيزا ايطاليا. Bon خاوتي بالتجربة انا ايطاليا خدمتها وقلت لكم باللي ايطاليا واحد الوقت كنت نقول لكم يا خوتي ايطاليا ما راهيش تشكر، branchés غير مع visa affaires visa affaires، بينما visa touristique شغل ناسينهم كاع. وكي تسقمت الحالة ابتداء من شهر فيفري هذا 2025 تسقمت الحالة، قلت لكم يا خوتي ايطاليا راهي تسرحت، ماهيش كيما كانت. كي نقول لكم تسرحت ماشي معناتها تبقى غير تمد تمد تمد، ولكن طلقت روحها شوية ماشي كيما كانت. Bon نجاوب هذا خونا. هذا خونا قال لكم باللي ايطاليا لازم يكون عندك des visas من قبل و passeport مطرطق باش يعطوك. انا بالتجربة خاوتي خدمت ايطاليا لشحال من واحد، كاين bien sûr اللي داو عرفت حاجة باينة، وكاين ناس اللي اول طالب و les salaires تاعهم ما لحقوش 5 ملايين وعطاو لهم الفيزا. راني نقول اول طالب معناتها ما عندهم حتى شنقل في ال passeport، عندهم cachet تاع تونس ولا تاع الترك وهذا ما كان، يعني ما عندهمش فيزا شنغن باش تكونوا على بالكم بك. صح، دوكا نولوا واش راهي تقول الحاله. واش راهي تقول الحاله؟ نبداو بالبلد اللي عنده نسبه قبول، يعني اللي هو اسبانيا. اسبانيا على العاصمة وللاسف الشديد كاين الرفض. خاوتي انا ماشي مفشل، كي تكون مليحة نقول لكم راهي مليحة، كي تكون ماشي مليحة نقول لكم ماشي مليحة. للاسف الشديد العاصمة، نقول عاصمة ماشي وهرانه، عاصمة même جماعة renouvellement même عندهم زوج فيزات وثلاثة وعطاو لهم رفض، وكاين اللي داو bien sûr، كاين اللي داو الفيزا وكاين اللي داو رفض. ويعني هنا تشوفوا بلي كاين تناقض، كاين اللي دفعوا لاول مرة داو، وكاين اللي رايحين يرونوفليو للمرة الثالثة عطاو لهم رفض. والرفض كيما حنا اللي على بالنا بلي اسبانيا تمد بزاف ال motif 10، ولكن هذه الخطرة نوعتها بين ال motif 10 وال motif 2. بالنسبة لفرنسا، فرنسا صراحة رانا نخدموا renouvellement، رانا نخدموا l'affaire. كيما على بالكم اول طالب فرنسا كاباغو، قصدي الموعد تاع اول طالب لفرنسا كيما على بالكم كاباغو غلقت مليح الفانا. رانا نشوفوا في les pages تاع تيك توك، انا تجوز عليا page هكا على الزهر يقول لك مرحبا بكم les rendez-vous تاع كاباغو راهم disponibles. كيفاش راهم disponibles؟ اعطونا الطريقة هذه تاع disponible. كيفاش disponible؟ تسمى الانسان يجي لعندك يعطيك passeport، دخلو تماركي في كاباغو، يبقى يستنى وتقولوا disponible. انا نعرف حاجة disponible تروح تخلص تدي كاش هضره كاع، ماشي تقول لي disponible من بعد كي تروح تماك ما كان والو. يا جماعة شوفوني نمد نصائح و même temps نقول لكم واش كاين، تسمى ان شاء الله تدو تخرجوا يعني بمعلومات شاملة على الامور تاع الفيزا والمشاكل هذه. شوفوا خوتي، عندكم كاباغو، عندكم الالمان، عندكم la Suisse، وبالك prochainement حيكونوا بلدان واحد اخرين، عندكم la Pologne. هاد ربع بلدان راهم ب la liste d'attente. واش معناتها la liste d'attente؟ معناها تسجل، تحط المعلومات تاعك وتريح تستنى وقتاش يرجعوا لك، على سمانه، على شهر، على شهرين، المهم راك في la liste d'attente. اللي يقول لك les rendez-vous تاع البلدان راهم disponibles عندنا يا خاوتي، ميلوم غير روحوا تروح تماك تمد دراهم بالك يعطيك rendez-vous مدرح ولا حاجة. دوك نقول لكم خاوتي حذاري. نعاودو نقولوا لفرنسا، سمحوا لي خرجت على الموضوع. فرنسا خاوتي قلت لكم première demande ما كانش، donc رانا نخدموا بزاف affaire ونخدموا بزاف renouvellement. كي يقولوا نخدموا يعني le traitement dossier، خاطش علاش؟ خاطش l'affaire راهم يمدوا المواعيد، renouvellement كل واحد وزارو، كان يطولوا له كان يطولوا، mais كاين امل في renouvellement، كاين امل، بينما اول طالب ما كانش. بالنسبة لايطاليا، ايطاليا يعني درت فيديو اخر مرة درت فيديو في التيك توك كي كان فاتح ال site، يعني وكاين وهران، عندنا قسنطينه، ادرار، Alger، كامل كان فاتح ال site، les rendez-vous كاينين وكلش. الله اعلم 12 نوفمبر، في 12 نوفمبر الساعة كانت 6 تاع العشية كان فاتح l'application هذيك اللي نطلعوها من Play Store، كانت مفتوحة وكانوا les rendez-vous كذا. ما يهمش، حنا نهضروا على l'Italie. واش تقول الحالة l'Italie؟ est-ce que يتمد ولا ما يتمد؟ ايطاليا معروفة ب affaire تمد حتى الفيزا touristique، يعني اول طالب ولا renouvellement راه يتمد عادي، ولكن ماشي كي نقولك تمد عادي ماشي كيما اسبانيا حاجة باينة، ولكن تسرحت ماهيش كيما زمان. bon المانيا شوية شوية خاوتي، المانيا ثاني ال rendez-vous تاعها تماركي وتبقى تستنى. كاين ناس دفعوا، كاين رفض، كاين motif 10 و motif 2، وكاين اللي داو. Surtout جماعة l'hébergement تاع الالمان، جماعة تاع l'hébergement تاع الالمان ال problème que الفيزات اللي من قبل كانوا يمدوا لهم شهر مثلا، بصح هاد الخطرة عطاو لهم كيما وحده عطاو لها 6 ايام، ما فهمت والو انايا. يعني خوكم رايحة عند وليدها الالمان، عطاو لها 6 ايام، تواصلت معايا منا، قلت لها والله ما نكذبش عليك، هذه لازم تشوفي مع l'ambassade، انا خاطيني. À part ça كندا ماهيش كيما كانت، نقصت شوية. بريطانيا نقصت بزاف، ولكن كاين حبيبات راهم يدو. انا ماش نخدمها صراحة، بريطانيا مانيش نخدمها. كندا ماهيش كيما كانت، يعني نقصت بزاف كندا. امريكا تانيك قوات la pression بزاف هاد الايامات على امريكا، زعما باش يديروا الحكاية تاع كاس العالم، mais finalement كاين رفض وكاين حاجة قليله اللي داو، mais شنو الرفض طالع بزاف في الامريكان خاوتي. ولو انه راني نخدمها وراني من داك تظهر لي ونحكم rendez-vous express للناس، ولكن راني ننصح في خاوتي ماريكان راهي شوية مزيره، ماهيش كيما كانت. هادو ما معلومات اللي بالنسبة la Hollande خاوتي، la Hollande هضرت لكم عليهم هضرت عليها في بداية la vidéo، وقالوا انه المواعيد تاعها رجعوا ب la liste d'attente، mais لاني غلط صحوا لي خاوتي، هولندا ما راهيش ب la liste d'attente. la Hollande تدخل وتسنى الا كان calendrier ولا ما كانش. هذه هي، تسمى كل ما تدخل تلقى بلي تحتها ما كاش les rendez-vous، donc ما راهيش ب la liste d'attente. وإلا راني غلط خاوتي صحوا لي. Normalement دير معلومات واش كاين. سقساوني على بلغاريا خاوتي، عندي بزاف ما خدمتهاش بلغاريا، ما نكذبش عليكم. كرواتيا تانيك عندي بزاف ما خدمتهاش. فنلندا خدمتها فيها ال refus، استونيا تانيك فيها ال refus. تما دوما البلدان اللي خدمتهم مؤخرا. خدمت النمسا تانيك فيها motif 10، كاين حاجة قليله اللي داو. هذا ما كانوش يتقول الحالة يعني في الشهر هذا اللي جاز علينا. ولو راني bon حنا نبازيو beaucoup plus على اسبانيا. حاجة ما هضرتش على اسبانيا خاوتي، الجمعة اللي فاتت، الله اعلم ما الجمعة اللي فاتت ولا الخميس في الليل، والله ما شفيت. كاين بزاف اللي حكموا rendez-vous خاوتي، rendez-vous اول طالب على العاصمة، كاين بزاف اللي حكموا rendez-vous وحدهم. ما باليش راني لا BLS سرحوا هذاك النهار ولا كش ما صرات معجزه ولا ربي يعلم. المهم ناس راهم حكموا على العاصمة اول طالب، حكموا rendez-vous لاسبانيا وحدهم. المهم خاوتي هذا واش نقدر نعطيكم معلومات، هذا واش كان الشهر هذايا. نقول لكم خاوتي اتهلاو في رواحكم وربي يلاقينا في الخير ان شاء الله. هيا سلام.